في الحرب العالمية التانية الجيش البولندي كان عنده جندي غريب جدا، دب اسمه فويتك. أيوة، دب حقيقي سوري بني. الجنود تبنوه، بس ما كانش مجرد حيوان أليف وخلاص. لا يا معلم، ده اتجند رسمي وبقاله رتبة ومرتب كمان. فويتك كان بيساعدهم يشيل صناديق ذخيرة تقيلة جدا، حاجات البشر أصلا كانوا بيتعبوا منها، وده حصل في معركة مونتي كاسينو. بص بقى على دي، القانون زمان ما كانش بيفرق بين إنسان وحيوان. في خنزير قتل طفل، بدل ما يخلصوا عليه وخلاص عملوا له محاكمة رسمية وجابوا له محامي كمان، وفي الآخر اتحكم عليه بالإعدام شنق، وتنفذ الحكم قدام الناس. أيام الكساد العظيم في أمريكا الفقر وصل لدرجة إن الناس ما كانش عندها هدوم، فبقوا يلبسوا شكاير البطاطس والدقيق، ولما الشركات فهمت الموضوع بقوا يطبعوا عليها رسومات حلوة عشان الستات تخيط منها فساتين لولادهم. قبل ما الديك الرومي يبقى أكلة الكريسماس، شعب المايا كان شايفه حيوان مقدس وكانوا بيقدروه جدا. تخيل تعبد أكلك. شركة فورد اتأسست سنة 1903، ومن ساعتها والناس مختلفين، عربياتهم جامدة ولا أي كلام. ما تزعلوش يا جماعة. سنة 1895 في ولاية أوهايو كان في عربيتين بس في الولاية كلها. المنطق يقول مستحيل يخبطوا في بعض، صح؟ لا طبعاً، خبطوا فعلاً، 2 بس وقدروا يعملوا حادث. العالم ألبرت أينشتاين اتعرض عليه يبقى رئيس إسرائيل، رفض فوراً وقال أنا بفهم في الفيزياء، إنما السياسة ومشاكل الناس دي مش بتاعتي، راجل فاهم نفسه. الإمبراطورية البريطانية كانت مسيطرة على حوالي 120 مستعمرة حوالين العالم، يعني كانوا واخدين الكوكب كله تقريباً. روبرت لينكولن ابن إبراهام لينكولن كان نحس بطريقة غريبة، كان موجود أو قريب من 3 اغتيالات رؤساء، أبوه لينكولن وغارفيلد وماكنلي، وفي الآخر قال لهم يا جماعة أنا وشي مش حلو عليكم، سيبوني في حالي. أول لعبة فيديو في التاريخ كانت سنة 1958، عملها عالم اسمه ويليام هيجن بوثم. اللعبة كانت بسيطة، اسمها تنس لشخصين، واتعملت على جهاز بدائي جدا. شواطئ نورماندي في فرنسا لحد النهاردة حوالي 4% من رملها في بقايا من الحرب العالمية التانية، شظايا وحديد وبارود، التاريخ لسه موجود تحت رجلك. في روما القديمة كان عندهم سلاح مرعب اسمه النار الإغريقية، دي نار بتولع حتى فوق المية ومش بتطفي، حاجة كده شبه سلاح دمار شامل بتاع زمان. في القرن ال19 الكاتشب ما كانش بيتاكل مع الأكل، كان بيتباع في الصيدليات كعلاج للمغص والإسهال. تخيل الدكتور يكتب لك روشتة كاتشب. أول رئيس لأمريكا جورج واشنطن مات وهو عنده 76 سنة، وآخر كلامه كان إنه مرتاح، وفعلا مات بهدوء. في اليونان القديمة الرجالة كانوا بيلبسوا تنانير عادي، وده كان رمز للرجولة، إنما البنطلون كانوا شايفينه للبنات. رقم قياسي عالمي اتسجل سنة 2011 في التحديق من غير رمش، 41 دقيقة. تخيل عينك تفضل مفتوحة كل ده؟ ملك فرنسا شارل السادس كان عنده مرض غريب، كان فاكر إن جسمه مصنوع من إزاز، وكان خايف حد يلمسه فيتكسر، فكان بيلبس هدوم تقيلة ومش بيخلي حد يقرب له. سنة 553 ميلادية كانت من أسوأ السنين في التاريخ، بركان غطى السماء بالرماد لمدة 1.5 سنة، الشمس اختفت، الزرع مات، جت مجاعة وبعدها الطاعون، سنة سودة حرفياً. شركة نينتندو اتأسست سنة 1889، بس ما كانتش بتعمل ألعاب فيديو، كانت بتعمل ورق لعب. والفيلسوف سقراط ما كانش بيحب الكتابة، وكان شايف إنها بتخلي الناس كسولة، عشان كده كل اللي نعرفه عنه كتبه تلميذه أفلاطون. في الحرب العالمية التانية الأمريكان غيروا اسم الهمبرجر وبقوه ستيك الحرية عشان الاسم ألماني. وأخيراً أنجح قرصان في التاريخ ما كانش راجل أصلاً، كانت ست صينية اسمها تشانغ شي،
كانت قائدة أسطول ضخم جدا واعتزلت وهي غنية. التاريخ مليان حاجات غريبة ومجنونة بالشكل ده، ولو كملت للآخر يبقى أنت فعلا جامد.